شوف أنا بعيداً عن كل شيء وصدقاً أنا من عشاق ومن معجبات نبيل عسلي، ونتمنى يوماً ما نمثل قدامه. ونحبه في الدراما ولا في الكوميدي. البطحة بور موا هو اللي راه توب نمبر 1. شكون هي الممثلة ولا الممثل اللي شفتيه انه ما قدمش المستوى المطلوبة؟ يعني ما نعتبرهاش انها ممثله، لانها في الحقيقه انا نحبها في شكون هي؟ نشوفها كمغنيه، وشفتها في بعض الادوار، ولا ممكن المخرج اظلمها يعني. شكون هذه؟ من؟ صراحه نقول اسمها. نعم. نوميديا الزول. انا نوميديا الزول نعشق غناها، نعشق شخصيتها هي كانسانه، وانا معجباتها ونوجه لها تحيه من هنا، وهذا رايي الشخصي. يعني انا شفتها في طيموشه، كانت شخصيه الكلاس، الشخصية تاعها في تيموشا كانت أقرب للنوميديا والأنجح، لكن في دموع يعني الولية شخصية نوميديا مع طيموشا كانت أقرب للواقع ومنطقية، أقرب ليها أكثر يعني، وحبيتها فيها. ولكن في دموع الولية هي حقيقة مثلت وأدت الدور كما نقولوا بقدراتها، ولكن أنا نشوف باللي نوميديا مش في الدراما. هذا هنالك مع أنها بدعت في بعض المشاهد وصلني إحساسها، ولكن ممكن ما عرفتش تخرج طاقاتها، ولا المخرج. من أي ناحية قدرتي تشوفيها أنت؟ كيفاش قدرتي أنك أنت تقيمي نوميديا الزول وتقولي أنها ما قدمتلكش إحساس وما أضافتش شيء في دموع الولية؟ يعني أنا كممثلة مسرح ولا كمشاهدة؟ يعني كمشاهدة، كممثلة وكمشاهدة. يعني كمشاهدة ما وصلنيش الإحساس 100%. يعني هي قدمت، كي نشوف نوميديا الزول راني نشوف في نوميديا الزول كأنها تستوحي في اللقطات. تبعتي انت دموع الولية؟ تبعتي حلقات؟ شفت لقطات. شفتي فيزية غورتي؟ فيزية غورتي أنا يعني حتى وما شفتهاش على بالي بلي تبدا.